مرحبا أصدقائي جميعا. اليوم رح نحكي عن البلوكتشين. نحاول نبسط مفهومها وتفاصيلها ونوضح أهميتها واستخداماتها الحالية، وهل استخدامها أصبح شائع أم لساتها غير مستخدمة من قبل الحكومات أو الشركات الضخمة. أنا غدير الحسن ورح أكون معكم بفيديو اليوم. مثل ما بنعرف معظم التطبيقات بتتعامل مع قواعد بيانات، بتكون هالقواعد موجودة بمخدمات مركزية، وتطبيقات الموبايل أو الويب أو التطبيقات سطح المكتب تتصل بهذه المخدمات لتتبادل البيانات. هذا النموذج معروف عادة باسم الكلاينت سيرفر. أكيد في كتير نماذج أخرى، ولكن عم نحكي حاليا عن الكلاينت سيرفر. ظهر مفهوم قواعد البيانات الموزعة أو اللامركزية البلوكتشين، وهي عبارة عن سلسلة من الكتل متصلة ببعض البعض، وكل كتلة بتحتوي على المعطيات. هذا تعريف كتير بسيط بيحتوي بداخله كتير تفاصيل. اللي حاولت تعمله البلوكتشين انه هي تستغل الطابع الزمني لتضمن انه اي شخص بيحاول يتلاعب باي كتلة من كتل البلوكتشين راح يتم كشف هاي الكتلة اللي يتم التلاعب فيها. كانت الغاية من البلوكتشين تحاول تحل عدم تكرار الكتل او البيانات او السجلات من دون الحاجة الى وجود مخدم مركزي يقوم بحفظ كل البيانات. هلأ رح نحكي على البلوكتشين بشكل أكثر تفصيلا. البلوكتشين هو عبارة عن سجل ليدجر يقوم بحفظ كل السجلات للمناقلات التي حدثت. بيضمن أنه تنضاف السجلات والمناقلات بشكل آمن ومتسلسل زمنيا، علما أنه أي كتلة انضافت على هالسلسلة ممنوع تتغير فيها البيانات. رح نحكي عن كل كلمة وردت بالتعريف بشكل مفصل. أولا، شو يعني سجل عام؟ فينا نعتبره هو ملف بمرور الزمن عم نضيف عليها المناقلات والسجلات. رح نحكي عن استخدامه لاحقا. طب شو يعني دائمي؟ يعني أي سجل بيتم إضافته على هالسلسلة بشكل آمن وناجح رح يتم وضع هالكتلة بشكل دائم وإلى الأبد ضمن هذا الليدجر. طب شو يعني آمن؟ وقت عم نضيف كتلة على هالسلسلة عم يتم حمايتها وتشفير البيانات بداخلها بأقوى أنواع الخوارزميات للتأكد أنه هالكتلة ضمن هالسلسلة آمنة ومحمية وما في أي شخص ممكن يلعب فيها. طب شو يعني تسلسل زمني؟ التسلسل الزمني اللي عم تستخدمه البلوكتشين يتضمن انه انت وقت اللي بدك تضيف معاملة على هالسلسلة بدك تضيفها اعتمادا على التسلسل الزمني. يعني المعاملة الجديدة اللي عم نضيفها رح تكون بعد المعاملة السابقة الأخيرة التي تم إضافتها مؤخرا على سلسلة البلوكتشين. شو يعني غير قابل للتعديل؟ يعني أي كتلة انضافت على السلسلة ممنوع تتغير أو تنحذف أو يتم التلاعب فيها بشكل نهائي. وهي أكتر المزايا اللي بحبها أنا شخصيا بالبلوكشين، هي سهولة كشف الكتل التي تم التلاعب بها بشكل سهل. رح نعرف تفاصيله بالسلايدات القادمة. هلأ رح نحكي عن خطأ شائع عند كتير من الناس يلي بيعتبر البلوكشين هي نفسها البيتكوينز. البيتكوينز هي عبارة عن عملة رقمية، والبلوكشين هو السلسلة اللي بيستخدمها البيتكوينز ليقوم بحفظ من هم الأشخاص المالكين للعملة الرقمية. العملة الرقمية مثل البيتكوينز عم تنباع من شخص لشخص، وهذا الشخص عم يبيعها لشخص تاني، وفي سلسلة من المبيعات. البلوكتشين هي اللي عم تخزن هذه المعاملات. ما فينا نشوف البيتكوين بدون بلوكتشين، ولكن في استخدامات كتيرة للبلوكتشين بمشاريع تانية رح نشوف أمثلة عليها بسلايدات لاحقة. هلا رح نحكي على بنية البلوكتشين. حكينا بالسلايد الأول إنه البلوكتشين هي سلسلة من الكتل المتصلة ببعضها. مثل ما موضح بالصورة، عندنا مجموعة من الكتل متصلة ببعضها البعض، وفي روابط بين هاي الكتل. بيتم تخزين البيانات ضمن هاي الكتل. طبيعة هالبيانات تختلف بطبيعة المشروع. مثال، عندنا البيتكوين كل كتلة فيها تحتوي على بيانات، مثلا المرسل، المستقبل، عدد العملات اللي تم إضافتها بهاي المناقلة أو بيعها أو شرائها، وأكيد في بيانات تانية، ولكن عم نحاول نبسط الفكرة وطبيعة البيانات الموجودة بكل كتلة. إذا بنشوف بالصورة كل كتلة متصلة بكتلتين، الكتلة السابقة والكتلة اللاحقة، إلا الكتلة الأولى اللي هي بنعتبرها الكتلة المنشأ أو الكتلة الأصل، اللي هي أول كتلة تم إضافتها على سلسلة البلوكتشين، واللي هي فقط متصلة مع الكتلة اللاحقة. هلأ بدنا نحكي شوية تفاصيل عن البيانات المخزنة بالكتل.
لازم أول شيء نفهم خوارزمية ال SHA 265 256 أو مثل ما بيسموها SHA 256. هلأ الكتل تحتوي على هاش، وفينا نعتبره للتبسيط هو مثل بصمة الإنسان. لتاريخ هاي اللحظة ما تم اكتشاف شخصين بيمتلكوا نفس البصمة بنسبة تطابق 100%. وكمان الهاش بيضمن إنه هالكتلة فريدة وما في كتلة تانية ضمن هالسلسلة بنفس الهاش. هذا الهاش رح يمثل البيانات الموجودة بداخل الكتلة، وفي حال تغيرت هذه البيانات رح يتغير هذا الهاش. طيب هالشي شو رح يفيدنا؟ هلأ الهاش رح يساعدنا بالكشف عن الكتلة التي تم التلاعب فيها، لأنه في حال تغير الهاش لهي الكتلة رح نكتشف مباشرة أنه هي الكتلة تم اختراقها. كل كتلة رح نخزن فيها البيانات والهاش اللي بيمثل هاي البيانات وهاش عن الكتلة السابقة. رح نشوف المثال الموضح بالصورة. عندي السلسلة فيها 3 كتل، كتلة أولى، كتلة ثانية، كتلة ثالثة. حكينا انه هاي الكتلة فيها بيانات وفيها الهاش يلي بيمثلها. هلا اكيد في عنا تابع او طريقة معينة يلي بيولد هاي الهاش اللي بيقابل البيانات الموجودة ضمن هالكتلة. طالما هاي الكتلة الاولى فما راح تكون تشير الى هاش السلسلة السابقة. نجي على هاي الكتلة فيها بيانات وفيها الهاش اللي بيقابل هاي البيانات وفيها الهاش الكتلة السابقة مثل ما شايفين هون 2ZB1 بيأشر على الكتلة السابقة. نجي على هي الكتلة فيها بيانات وفيها الهاش اللي بيمثل البيانات وفيها الهاش السابق للكتلة السابقة، فينا نعتبره مثل البوينتر مؤشر. اجى شخص ما لعب بالبيانات يلي موجودة بالكتلة الثانية، مباشرة بتغير الهاش. بنجي مثلا بأثناء عملية ما بدنا نشيك على الكتل الموجودة بالسلسلة، بكل مناقلة بيتم التشيك على الكتل الموجودة بالسلسلة. أثناء الفحص نجي على الكتلة الثالثة بدنا نروح من خلالها على الكتلة الثانية على الهاش، بنكتشف انه هذا الهاش ما موجود. ليش؟ لأنه تغير بالكتلة الثانية نتيجة تلاعب بالبيانات. نرجع منأكد أي عملية إذا بنحط فراغ زيادة بالبيانات الموجودة بالكتلة الثانية رح يتغير الهاش. فمثل ما شايفين صار الهاش بالكتلة الثانية مختلف. فوقت يلي بدي احاول اوصل من الكتلة الثالثة باستخدام هذا المؤشر رح اكتشف انه هذا الهاش مانو موجود، وبالتالي بعرف انه انا الكتلة الثانية تم التلاعب فيها وببلغ المشاركين بالشبكة عن هذا الخطأ او هذا الاختراق. شو هو الليدجر وكيف بيتم توزيعه بين المشاركين وليش بيتم توزيعه بالأصل؟ الليدجر أو السجل العام هو نوع من أنواع قواعد البيانات اللامركزية اللي بيتم بمشاركته وتكراره ومزامنته بين أعضاء الشبكة اللامركزية. يعني نحن بنسيف فيه كل المناقلات اللي بتصير. شو المقصود بكلمة تكراره؟ يعني بيتم توزيعه على كل أعضاء أو المشاركين بالشبكة. شيء بيتم مزامنته؟ يعني أي عملية تعديل عليه رح يتم إخبار جميع المشاركين فيه. حكينا بأحد الفيديوهات السابقة وقت اللي بدنا نستخدم البلوك تشين رح تتعامل هالمشاركين أو المتصلين بالشبكة من خلال بروتوكول بير تو بير بسبب عدم وجود سلطة مركزية تتحكم بالاتصال. هلأ المعلومات اللي منخزنها ضمن هالسجل هي آمنة ودقيقة ومشفرة بشكل قوي. هذا السجل عم نشاركه نحن بين كل الأعضاء الشبكي اللي هن بالأصل الشبكي تحتوي على أعضاء عامين، مما يجعل اختراق هذه الشبكة أمر صعب ويحتاج إلى موارد كتير كبيرة لتزوير البيانات الموجودة ضمن هالكتل. هالبيانات صح عامة ومتاحة للمشاركين، ولكن ما بيتم الوصول إليها غير من خلال خوارزميات لا متناظرة تدعى بخوارزميات الببليك برايفت كي. المشاركين هن بيحددوا بالاتفاق أو بالإجماع إذا بدهم يضيفوا كتلة ضمن هالسجل ويحدثوها بين بعض، مع العلم إنه هالسجل بيخزن المعاملات مثلا مثل أصول أو مناقلات مالية بين المشاركين نفسهم. لا توجد سلطة مركزية ضمن هالشبكة مثل حكومي أو بنك أو أي طرف ثالث. كل سجل ضمن هالليدجر بيحتوي على طابع زمني وتوقيع مشفر وفريد، مستحيل يكون في واحد تاني مثله ضمن هالشبكة. وطالما عم نوزعه ونحدثه بشكل مستمر بين كل المشاركين هذا
بيجعل من الصعب تعديل أي سجل فيه دون معرفة هذا التعديل اللي صار أو الاختراق ضمن هالكتلة. أي عملية تعديل على هالسجل راح تنعكس على جميع المشاركين، فوقت اللي بدنا نعدل السجل ونضيف معاملة جديدة، كل مشارك أو كل عقدة راح تقوم بإنشاء هالمناقلة الجديدة، ومن خلال خوارزمية الإجماع راح يتم التصويت إذا هالكتلة آمنة وما بتأثر على الشبكة. إذا تم الموافقة بالإجماع راح يتم تحديث السجل العام عند كل المشاركين وتنضاف هالمعاملة على هالسلسلة بشكل آمن. الميزة الأساسية للسجل العام أو الليدجر هو عدم وجود سلطة مركزية، وإنما خاضع لقرار وسلطة المشاركين أنفسهم بين بعض، وهذا ما يجعل من الصعب اختراق الشبكة لأنه النسخ موزعة بين المشاركين. نسخة الليدجر اللي هو السجل العام موزع بين المشاركين، تحتاج إلى مهاجمة المشاركين بنفس اللحظة لحتى تقدر تنجح بالهجوم على هذا السجل. وهلأ بدنا نحكي عن مفهوم إثبات العمل. الهاشنج يعتبر آلية ممتازة للكشف عن التلاعب بالبيانات ضمن كتلة. حاليا بسبب سرعة وقوة الحواسيب فبإمكان القيام بملايين من عمليات الهاشنج بالثانية الواحدة. فالمهاجم في يلعب بالبيانات ضمن كتلة معينة ويحسب للهاش تبعه، وبعدها في يقوم بحساب جميع الهاشنج للكتل التالية ويولد سلسلة صالحة مرة أخرى. لتجنب هالمشكلة البلوكشين بيستخدم مفهوم إثبات العمل، وهي آلية بتبطئ من إنشاء كتلة جديدة. شو هو إثبات العمل؟ هي مشكلة حسابية تاخذ جهد معين لحلها، مع العلم أنه الوقت المطلوب للتحقق من نتائج هالمشكلة هو أقل بكثير مقارنة مع الجهد المطلوب لحل المشكلة بحد ذاتها. خلونا ناخذ مثال بالبيتكوين. يستغرق الأمر حوالي 10 دقائق بحساب إثبات العمل كل ما بدنا نضيف كتلة جديدة على السلسلة. بالنظر إلى مثالنا بنشوف عندنا سلسلة مكونة من 3 كتل. قام أحد المهاجمين بالعبث بالبيانات بالكتلة رقم 2، بده حوالي 10 دقائق لإثبات العمل في الكتلة رقم 2، وبعدها بده 10 دقائق لحساب المسألة بالكتلة رقم 3 وكل الكتل يلي تلي الكتلة رقم 3. وهذا ما يجعل من الصعب إنشاء سلسلة مطابقة للسلسلة الأصلية في البيتكوينز. فهاي الآلية تجعل من الصعب العبث ضمن كتلة معينة دون كشفها. لذلك حتى لو تلاعبت بكتلة واحدة سوف يحتاج الأمر إلى إعادة حساب العمل لجميع الكتل التالية، وبالتالي الهاشنج وإثبات العمل تجعل من البلوكتشين آمنا وغير قابل للاختراق. هلا بدنا نحكي عن شبكات البير تو بير، شبكات الند للند. مثل ما حكينا البلوكشين قائمة على قواعد البيانات الموزعة يعني لا مركزية، فبوضع الشبكة بير تو بير بإمكان أي شخص الانضمام إلى هذه الشبكة بمجرد نزل البرمجيات المناسبة لهي السلسلة أو هي الشبكة. فوقت اللي بيجينا يوزر جديد بده ينضم لهي الشبكة بياخد نسخة كاملة عن البلوكتشين وبيحتفظ فيها عنده بجهازه. كل جهاز متصل بالشبكة رح نطلق عليه اسم عقدي نود. مثل ما شايفين بالرسمي كل شخص موجود بالشبكة يملك سلسلة مكونة من 3 عقد موجودة عند كل المشاركين الموجودين بالشبكة. ننتقل للسلايد اللي بعده. وقت اللي بيجي يوزر بده يضيف كتلة جديدة على هذه الشبكة بده يقوم بإرسال هذه الكتلة إلى جميع المشاركين بهي الشبكة، وكل عقدة يعني كل شخص كل حاسوب بيتم التأكد بطريقة معينة وباستخدام خوارزميات متفق عليها من هذه الكتلة، التحقق من هذه الكتلة هل تم العبث فيها، هل تم الإجماع من قبل جميع المشاركين أنه هاي الكتلة ما تم العبث فيها أو ما تعدلت وهي صالحة. إذا تم التصويت بالإجماع على هذا الكتلة يتم إضافتها إلى جميع السلاسل الموجودة عند كل المشاركين. كيف بقدر أنا أعدل سلسلة بلوكتشين؟ والمقصود هون بالتعديل هو العبث. لازم أنا قوم بتعديل كل العقد الموجودة بهاي السلسلة، وهذا يعتبر أمر كتير صعب. أضف على ذلك يجب عليك إثبات العمل من أجل كل العقد، وكل ما كبرت السلسلة كل ما كان مكلف زمنيا وحسابيا إثبات العمل لكل
الكتل الموجودة بالسلسلة. وآخر شيء اللي هو صعب ومستحيل بزمننا الحالي، انك تسيطر على اكثر من 50% من شبكة البير تو بير للشبكة او للسلسلة اللي انت عم تحاول تعدل او تعبث فيها. هلا بدنا نحكي كيف تشتغل تكنولوجيا البلوكتشين. لنفرض شخص عنده مناقلة. مفهوم المناقلة بالبلوكتشين يمكن أن يكون هو عنده عملة رقمية مثل بيتكوين، إثيريوم، وبدي بيعها لشخص تاني. ممكن يكون عندي عقد إلكتروني سمارت كونتراكت، عقد ذكي. ممكن يكون عندي أي معلومات أنا بدي أقوم بتبادلها عبر هذه السلسلة. تمام. فبطلب أنا هذه المناقلة إني بدي إياها يتم التحقق منها من قبل أعضاء هذه الشبكة، فبيتم إرسال هذه المناقلة إلى جميع المشاركين بهذه الشبكة برودكاست تو بي تو بي نتورك. الفكرة هون هاي الأعضاء بدها تقوم بالتحقق من هذه المناقلة ومن هذه المعلومات بهذه المناقلة، والتأكد من حالة اليوزر باستخدام مجموعة من الخوارزميات. ما راح نفوت بتفاصيلها مشان لا يتحول الفيديو لمعلومات تقنية بحتة. وقت يلي بيتم التحقق من هذه المناقلة عند جميع أعضاء الشبكة وبيتم التصويت أنه هذه المناقلة سليمة ومانو ملعوب بهذه البيانات الموجودة بداخلها، بيتم إضافة هذه الكتلة إلى البلوك تشين، وبيتم إضافة طابع زمني إلى وتضاف بشكل دائم غير قابل للتعديل. ليش نحن بنحتاج البلوك تشين أو شو هي أهميتها؟ تقليل الزمن. مثل ما شرحنا الأمثلة معظمها كانت سابقا عن استخدام البلوك تشين بالمجال المالي. فالبلوك تشين نتيجة التجربة اللي شفناها قللت زمن المعالجة بالمجال المالي، حيث تسمح للبلوكشين بالقيام بالصفقات المالية بشكل سريع، حيث الأمر لا يستغرق فترة طويلة للتحقق وتسوية المناقلة وإنهائها، لأنه عندنا نسخة واحدة من هالبيانات الليدجر موزعة على جميع المشاركين ومتفق عليها. الميزة الثانية أن المعاملات اللي بيتم إضافتها على السلسلة غير قابلة للتعديل، حيث تقوم البلوكشين بإضافة تابع زمني للمعاملات الجديدة اللي عم تنضاف على هالشبكة. لذلك هالعقدة المضافة إلى السلسلة أو إلى السجل العام الليدجر لا يتم إزالتها أو التعديل فيها أو العبث فيها. النقطة الثالثة هي الموثوقية. تصادق البلوكشين وتحقق من هويات جميع الأطراف المعنية ضمن شبكة بير تو بير، وهون بنستفاد من هاي المصادقة أنه بيتم إزالة سجلات المكررة وبيسرع من عملية المناقلات، لأنه كل الأعضاء الموجودين بهاي الشبكة موثق من هوياتهم. النقطة الرابعة الأمان. بيستخدم البلوكشين تشفير متقدم من للغاية للتأكد من أن المعلومات مؤمنة داخل هالسلسلة، وبيستخدم تقنية السجل العام أو الليدجر مثل ما حكينا عليها من شوي، حيث بيحتفظ كل طرف بنسخة من السلسلة الأصلية، لذلك يبقى النظام فعالا وآمنا. التعاون يسمح عنا كل طرف بالتعامل مباشرة مع الطرف آخر بدون أي قيود أو حاجة إلى وسيط ثالث، وهذا هو أحد مزايا البلوكتشين. النقطة السادسة والأخيرة لا مركزية. مثل ما حكينا لا يوجد طرف ثالث، عندنا مجموعة من القواعد المعيارية بتحدد كيفية تبادل كل عقدي للمعاملات ضمن البلوكتشين، وبتضمن هذه الطريقة التحقق من صحة جميع المعاملات أو إضافة معاملات صالحة أخرى إلى السلسلة الموجودة. ننتقل هلأ لإصدارات البلوكتشين. في 3 إصدارات من البلوكتشين، رح نبلش فيها بالإصدار الأول. معظمنا ربط مفهوم البلوكتشين بمفهوم البيتكوينز، تمام؟ وهذا كان بالإصدار الأول. الإصدار الأول من البلوكتشين كان متعلق بالعملات الرقمية، تم إصداره عام 2005، وكان هو تحقيق لتقنية الليدجر الموزع اللي حكينا من شوي بالسلايدات السابقة، اللي هو السجل العام يلي موزع بين كل الأعضاء الشبكة المتصلة أو المشاركة بسلسلة البلوكتشين. كان هذا يعتبر أكثر نموذج ناجح أو تطبيق عملي ناجح للبلوكشين اللي هو الكريبتو كرنسي، ودعم مفهوم المناقلات المالية باستخدام تقنية الديستريبيوتد ليدجر. وكان البيتكوينز بال 2008 هو أحد أهم التطبيقات الناجحة واللي أثبت جدارته باستخدام تقنية البلوكشين. كان تركيزه فقط على العملات الرقمية والمناقلات المالية والأصول الرقمية وكل ما يتعلق بالمناقلات المالية. وهلا بنحكي على الإصدار الثاني اللي هو 2.0 العقود الذكية. المشكلة اللي كان بالإصدار الأول
هي مشكلة ظهرت أثناء المشاركين بالشبكة محاولتهم بالقيام بالتعدين. كان التعدين مكلف جدا وصعب التوسعة فيه. فصارت العالم تشتكي من بطء تنفيذ المناقلات. فبالإصدار الثاني من البلوك تشين ظهر مفهوم الإيثيريوم، وهي عملة رقمية ثانية. فبالإصدار الثاني تم استبدال البيتكوينز بالإيثيريوم. كمان كانت تدعم مفهوم العملات الرقمية، ولكن توسعت لتشمل مفهوم العقود الذكية. شو معنات عقد ذكي؟ ما راح نفوت تفاصيله بهذا الفيديو، وإنما راح نحكي بكلمات بسيطة. هو برنامج موجود ضمن البلوك تشين، ضمن السلسلة، موجود على أعضاء المشاركين اللي عم يتداولوا السمارت كونتراكت. هذا البرنامج بيتنفذ بشكل تلقائي، يعني ما محتاج لتشغيل أو أوامر معينة من قبل المضيف لحتى يشغله. بيكون في مجموعة من الشروط مجهزة مسبقا حسب طبيعة العقد، بيضمن هذا الكونتراكت ببقاء تنفيذه بشكل تلقائي على جهاز المشارك، انه يتحقق من الشروط يلي متفق عليها مسبقا، يتأكد من صلاحيتها. هذا المفهوم أدى إلى زيادة عدد المناقلات بشكل كتير كبير بالشبكة، وصار في سرعة كتير كبيرة بتنفيذ الأداء بسبب سرعة تنفيذ المناقلات المالية للعالم اللي عم تتداول العقود الذكية. رح نحكي بفيديو منفصل عن الإثيريوم وعن السمارت كونتراكتس. بنحكي هلا على الاصدار الاخير حاليا، الاصدار الاخير من بلوك تشين اللي هو 3.0، اللي هو التطبيقات اللامركزيه. بنعرف نحن وقت بيكون عندي سيرفر مركزي، هذا السيرفر يمتلك ستورج. نفترض اجا ريكويست من تطبيق ويب من عند الكلاينت بده 10 صور، بيعالج هذا السيرفر ريكويست ويقوم بانتزاع العشر صور وتغليفها بريسبونس واعاده الصور الى الزبون. ولكن في حال وجود تطبيق موزع او تطبيق لا مركزي، فهون عندنا الاستورج بالحد الادنى موزعه على اعضاء شبكه البير تو بير. فالباك اند هون ليعالج الطلب بده يكون مبني اوريدي على شبكه البير تو بير. فدوره الباك اند يحاول تنفيذ الطلب اللي اجى من الكلاينت اللي هو بده 10 صور، يقوم بجلب هذه العشر صور من اعضاء الشبكه الذين يمتلكون هذه الصور، ويقوم باعاده الريسبونس. هلا بالنسبه لليوزر ما بيحس انه هذا الطلب تعالج بتطبيق موزع او بشكل مركزي. تمام. احد اهم التطبيقات هو بيت تورنت. انا بنظري لاني مستخدمه البيت تورنت. البيت تورنت بيزودك على بقدره على تحميل ملفات او افلام او اي ابلكيشن او اي نوع من انواع الداتا بشكل موزع. كيف يعني؟ يعني الملف نفترض عم تحمل فيلم حجمه 10 جيجا او 5 جيجا. هذا الفيلم بيكون اجزاؤه موزعه على اعضاء الشبكه بير تو بير. كل شخص يمتلك جزء من الملف. بيجي هون الباك اند شو دوره؟ دوره يعمل عملية كوميونيكيشن ويقوم بتزويدك انت كتطبيق فرونت اند مكتوب بلغة معينة، وعم تتصل بهذا الباك اند لتقوم بجلب هذه الملفات اللي موجودة على اعضاء الشبكة. البيت تورنت لحاله يعني اذا حبيته فينا نعمل له فيديو مستقل ونحكي عن البروتوكول اللي هو اوريدي بروتوكول البيت تورنت اللي بيحاول تأمين لك جميع أجزاء هذا الملف من المشاركين وتزويدك بنسخة كاملة عنه. هلا بدنا نحكي على أمثلة حقيقية من الواقع استخدمت تقنية البلوك تشين. في عالم بتظن البلوك تشين محصور ما بين الكريبتو كرنسي والسمارت كونتراكت، ولكن في عام 2016 قام مكتب دبي الذكي باستخدام تقنية البلوك تشين في تطوير نظام شغلته يشبك ما بين رواد الأعمال والمطورين مع المستثمرين والشركات الرائدة التي تدعم المشاريع الناشئة. فكان الهدف من هذا المشروع هو جعل دبي قدر المستطاع أسعد مدينة في العالم نتيجة تأمين هيك نظام ذكي وقوي قائم على البلوك تشين ودعم قدر المستطاع رواد الأعمال والمطورين. مثال ثاني، بعام 2017 قام برنامج الأغذية العالمية اللي تابع للأمم المتحدة بحل مشكلة العبث في سجلات المستفيدين من البرنامج في باكستان، في منطقة السند.
في منطقة ريفية هناك تم تطبيق هذا المشروع لضمان حقوق المستفيدين، بحيث لا تقوم الجمعيات يلي عم تستفيد من برنامج الغذاء العالمي بالعبث ببيانات المستفيدين، بحيث ممكن على سبيل المثال يتم رفع معلومات كاذبة. مثلا في عنا 1000 مستفيد، وإنما هن على الواقع يكونوا 100 مستفيد، أو بتزوير نتائج إنه فلان استلم وفلان ما استلم. فقامت بتطوير برنامج مبني على البلوكشين لضمان صحة بيانات المستفيدين وعدم العبث فيها بعد إضافتها على الشبكة. هيك بنكون خلصنا محاضرتنا لليوم. حاولنا نشرح قدر المستطاع المفاهيم بعيدا عن استخدام مصطلحات تقنية، ولكن في بعض السلايدات أنا بعرف أنه كان في مصطلحات تقنية، وكان لابد أنه نوضحها بطريقة معينة. إذا في أي سؤال حابين تسألوه بتمنى تتركوا لي إياه بالتعليقات، وإذا في أي فيديو حابين نعمله كمان خبرونا بالتعليقات لنشارككم المعلومات. نشوفكم في فيديو جديد. سلامات.